السلام عليكم الزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح ندير معكم طرطولات وسيترون. نحتاج للوصفه 300 غرام فرينه، 150 غرام مارغرين، 40 غرام سكر كلاص، لافاني، 2 مغارف كبار تاع الماء، وصفار بيضه وحده. نبداو على بركه الله. بسم الله. نحط الفرينه، نزيد لا مارغرين، نزيد سكر كلاص، ندخل لا مارغرين في الفرينه بالاصابع هكذا كيما راكم تشوفوا. ومن بعد ندير هذه الطريقه بصح بلا عقل. ما نضغطش مليح، ندير برك هكذا حتى تدخل الزبده في الفرينه مليح. درك نزيد صفار بيضه، نزيد لافاني، نزيد 2 مغارف كبار تاع الماء، نخلط كل شيء مع بعض. ونجمع العجينه نتاعي. نجمعها برك ما نعجنهاش بالطريقه هذه. بعد ما جمعت العجينه نتاعي نحطها فوق البلون دو طرافاي وندير العمليه هذه. هكذا كيما راكم تشوفوا بالكف تاع اليد. نعاود نجمع العجينه نتاعي ونكرر العمليه 1 3 خطرات ولا 4. درك نجمع العجينه نتاعي ونديرها دون ان ساشي ولا بابي سيلوفان ونخليها ترتاح 4 ساعه ومن بعد نخدم بها. بعد ما ارتاحت العجينه نتاعي درك نجي نشكلها في ليمول. نحكم هكذا اون بول، نديرها في المول ونشكل الحبات على الطرطولات تاعي ما تكونش رقيقه بزاف باش كي طيب ما تتكسرش. لازم نخدمها مليح داخل المول باش ما تتشققلناش. نضغط هكذا في الجوانب. درك هنا نسقمها بالطريقه هذه.
درك نكمل كامل العجينه نتاعي بهذه الطريقه ونولي لكم. درك بعد ما كملت شكلت العجينه نتاعي، انا هنا خرجوا لي 12 حبه كيما راكم تشوفوا. نثقبها بالفرشيطه ونديرها في الكونجيلاتور باش ما يهبطولناش الاطراف. نديرها في الكونجيلاتور على الاقل ساعه، ولا تقدروا تحطوها ليله كامله، غدوه من داك طيبوهم. بعد ما نحيتهم من الكونجيلاتور درت لهم لي كيسات ودرت لهم شويه حمص، نديرهم في الفور يطيبوا، ومن بعد في نص طياب نحي لي كيسات ونخليهم يزيدوا يطيبوا ويتحمروا مليح. درك نحضر الكريمه اللي نديرها لي طارتولات. عندي هنا نص لتر حليب، 2 كيسان ونص. عندي هنا 5 مغارف كبار تاع السكر، تقدروا ديروا حتى 6 مغارف على حسب الذوق. ندير له 3 صفار بيض، نحل البيض تاعي داخل الحليب، درك نزيد 2 مغارف كبار تاع لا مايزينا يكونوا معمرين مليح بالكاس، نص كاس تقريبا. عصير 2 حبات تاع القارص، نص كاس. نخلط المقادير كلهم مع بعض ومن بعد نديرهم على النار باش تولي اون كريم. كي تبدا تغلي الكريمه ذوقوها على السكر، الا مخصوصه السكر زيدوا. درك نديها نحطها على النار ونبقى نحرك فيها حتى تولي لي اون كريم. كي نشوفوا الكريمه فيها هذو الفقاعات وتكون عاقده كيما راكم تشوفوا، نطفيو عليها. درك نزيد لها مغرفه تاع لا مارغارين، نزيد لها قطرات تاع لاغوم تاع القارص، قطره برك. ما نكثروش من هذا لاغوم باسكو الي كونسونطري، قطره برك تكفي، يعني حتى نوصل لهذا اللون الشباب كيما راكم تشوفوا. درك نغطيها ونخليها تبرد. كي نغطيها لازم نغطيها بالبلاستيك اليمونتير ويكون يلامس السطح تاع الكريمه. درك نبريباريو لا مورينغ. نحتاجو 4 بياض بيض نوزنوهم، ونفس الميزان اللي نلقاوه نديروه سكر كلاص، ونزيد لهم قرصه تاع الملح. ولازم يكون الغيسيبيون ناشف ما فيه ولا قطره تاع الماء، ولا هذو تاع البغا لازم يكونوا ناشفين. هذا هو سر النجاح تاع لا مورينغ. والبياض البيض لازم يكون في حراره المطبخ، ما لازمش نحيوه من الفريجيدار. نحط بياض بيض كما قلت لكم 4 بياض بيض، ندير لهم قرصه ملح، نطلعهم شويه،
درك نبدا نزيد السكر كلاص شويه بشويه حتى نكمل كامل الكميه هذه. كما قلت لكم نفس الوزن تاع البياض البيض. بعد ما كملت كامل الكميه نتاع السكر تاعي نقعد نحرك فيها حتى تطلع مليح. نبقاو نخلطوا فيها حتى نتحصلوا على ان بيك دوازو كما راكم تشوفوا، واسمه بالعربيه منقار العصفور. ثم نعرف بلي لا ميرينغ تاعي راهي واجده، ما تهبطليش كما راكم تشوفوا. هادو هما لي فون دو تارت تاعي، جاو هايلين كما راكم تشوفوا. خليتهم حتى يبردوا تماما باش نعمرهم. وهنا لا كريم تاعي راهي بردت، درك نميكسيها باش تولي ليس. درك نعمر لي فون دو تارت بلا كريم. وهنا كي تشوفوها هكذا سايله شويه ما تخافوش، نورمال. كي يبردوا مليح تولي تحكم روحها لا كريم. ما لازمش نديروا لا كريم جامده باسكو كي تاكلوها ما تلقاوهاش خفيفه. درك بعد ما عمرتهم كامل بلا كريم نزينهم بلا مورينغ. نكمل كامل لي طارطولات تاوعي بهذه الطريقه ونولي ليكم. درك ندير لها بالشاليمو. ندير برك بالعقل باش ما نحرقهمش. اللي ما عندوش الشاليمو يقدر يديرهم في الفوق ويشعل لهم شويه من الفوق برك باش يتحمروا. كما راكم تشوفوا لي طارطولات وسيترون راهم واجدين، ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. اذا عجبتكم الوصفه ما تنساوش ديروا جيم واشتراك في القناه مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.